السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وانتم بخير إن شاء الله. الله يعيد عليكم بالصحة والسلامة والأمن والأمان والصحة والعافية. قولوا آمين. رجعنا لكم لحلقة جديدة إنه شلون نساوي ناعم رمضان سريع ما بده شيء، خفيف كتير، مكوناته قليلة. يلا بنبدأ عن بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوا على النبي اللهم صل على محمد. فبدكم كاسة طحين. مع كاسة الطحين هاد بدنا كاستين مي، وبدنا ذرة ملح بس، وبدنا دبس التمر مثل ما بتعرفوا مشان الناعم، وبدنا زيت القلي. وهذا الخفاقة هي يا بإيدكم تخفقوها هي مشان ما يبقى أي شيء فيها إلا سائل يعني، أو بالخفاقة الكهربائية. وبدنا طبعا كفكير مشان نحط بالمقلاية هي تيفال مشان ما تلزق. إذا ما عندكم تيفال ما بتلزق فبتكونوا شو بتجيبوا شابة محرمة تبع المطبخ، بتلقوها بشوية زيت وبتدهنوا المقلاية دون ما داير بالمحرمة اللي فيها شوية زيت مشان ما تلزق بسفل المقلاية. فتيفال أحسن شيء. ما عندكم مثل ما قلت لكم سووا هالطريقة. نخلط مي مع الطحين والملح، نخلطها منيح، بنحمي المقلاية على النص على الوسط ونشتغل وحدة وحدة. بعدين بنطالعها بنرجيكم إياها، بنحطها على البشكيرة لحتى تنشف وتطاطي وتقلب خلقتها وتصير مجعدة. وبعدين بننتقل للمرحلة الثانية. مشان يعني الحرص ندهنها للمقلاية بالمحرمة اللي فيها شوية زيت، نشعل تحت المقلاية للوسط أو دون وسط بشوي. بالوقت هاد نخلط الميات مع الملح والطحين، نخلطهم لتكون مريئة الخلطة. هي العجينة مثل البانكيك يعني مثل قطايف، بس رقيقة كتير كتير. طحين عن طحين بفرق. فانتوا شوفوا ابدوا مثلا كاسة وثلاث ارباع وزيدوا عليها على حسب شو بتلاقوها. هلا بخلطها بالكهرباء. نشوفها اذا مريئة لما لا. لساتها سميكة، نحط لها شوية مي اكثر يعني معلقة صغيرة ونشوف. كمان بدها. هلا بتعرفوا المقلاية حامية، شوفوا رأسا المي تنشف. هاي إذا عندكم هي دهنوها بشوية زيت معلقة مشان نعمل فيها العجينة. مشان هيك بنعملها هيك، بناخذها على البشكيرة ونخليها على البشكيرة ليش يومين ثلاث حتى تنشف وتجعد. بسم الله الرحمن الرحيم. ما بتاخذ 15 ثانية. ونحط بسم الله الرحمن الرحيم. تكون ريقة كتير ها. شايفين شلون؟ نحطها تنشف. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين شلون ببينوا اصابعي من وراها؟ هاي العجينة هيك بدها تكون. هلا هاي تخلوها بمكان مثل ما قلت لكم ناشف ونظيف، بدكم تغطوها بشي ورقة أو محارة مثلا تبع المطبخ بصير، وخلوها شي يومين ثلاثة حتى هي تجعد. شايفين شلون كسمهم؟ بعيد بكرر ليكونوا كتير رقاق حتى يبين من خلالهم. هاي آخر وحدة إن شاء الله. ولا هيك نحطها
تبعوا على ايديكم. خلص والحمد لله فتحتها. بنشفهم على بشكيرة مثل ما قلت لكم مكان نظيف وناشف ونستنى عليهم يومين. فهدول بعد يومين ما خليناهم على المنشفة بمكان نظيف يعني وناشف. شايفين شلون؟ شو صار فيهم؟ قلبوا خلقتهم وصاروا مجعدين مثل هيك ويابسين مثل الحطبة صاروا. شايفين هدول جاهزين للقلي. هلا بنشتغل. بدنا شوكتين مشان الشغل، وبدنا صينية عليها محارم تبع المطبخ مشان تغب الزيت تبع الناعم. فهلا بنحط واحد. شوف شو بصير. قول بسم الله الرحمن الرحيم. انتبهوا رأسان بيفرد. تلاقي ما بيفرد، فانتم بدكم الشوكة مشان تخلوه دويرة. شايفين شلون محلى؟ خلاص هلا بتقيموه. ما بياخد 10 ثواني 15 ثانية او اقل. بتصفوه بتجيب غيره. شوفوا شلون طلعوا. هاي هيك. قول بسم الله الرحمن الرحيم. رأسا الزيت حامي بيفرد. لا هو تخلوه يفرد. خلاص ما بياخد كتير. الشوكة بتخلوها مشان تم مدور يعني قد ما بتقدروا. بتصفوه من الزيت على ورق تاع مطبخ. بسم الله الرحمن الرحيم. انت هيك عم نساويهم كلهم لحتى يخلصوا. قولوا بسم الله الرحمن الرحيم وديروا بالكم. إذا لقيتوا الزيت حمي كتير خففوا عليه. من هذا الحجم كاسة طحين تعطيكم شي 15 واحد عشان تعرفوا. شايفين ما أحلاهم؟ اللهم صل على النبي. فهي دبس التمر مثل ما شايفين. نفتحه بسم الله. هاي الناعم. فبتجيبوا وعاء تحطوا عليها ورق تبع الفرن ونحط عليها هون الدبس شغلات نحيفة. شايفين شلون؟ نسوي واحد تاني. ناعم يا ناعم. ما أحلاه. شايفين ما أحلاه؟ هاي واحد كمان هون. فهلا رفيقي وزميلي من أيام الجامعة الدكتور أكرم الله يحميه ويسعده حاب يشاركنا بخبرته بالناعم. فهو بيشتغل طبيب قلب بالصبح وخبير ناعم بالمساء. يلا نشوف. ناعم نفرشها هيك. خليها شوي صغيرة حتى بس تتأمر شوي وتصير سمرة شوي صغيرة. بس فيكم إذا بتحبوا تخلوها ما تكون مأمرة كمان كثير. في ناس بيحبوها تكون على أبيض فاتحة أكثر. هلأ بعمل وحدة تكون فاتحة أكثر. بالطول وبالعرض. هاي مثلا قيمة لساتها شوي صغيرة فاتحة أكثر. أنا بحب الأمر أكثر. نخليها تتصفى على محارم وفي العافية. الله يعطيك العافية يا دكتور أكرم وييسر لك أمورك ويخلي لك أهلك وأولادك إن شاء الله.
يعجبكم شغلنا وتدعونا، وكل عام وانتم بخير. ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. اللي عنده سؤال يبعثنا على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.